واش رايك الحاج؟ واش رايك يا اخ؟ واش رايك في وسالة؟ الوسالة عين وسالة مخصوصة يا إيه؟ يا اخ بزاف. إيه؟ مخصوص البني ما كانش هذه الوسالة. إيه؟ ما هيش هي محترمة، ناسها لاباس بهم. إيه؟ ولكن ما عنديش المقيمة. انا رايي jardin ما كانش، la piscine ما كانش. إيه. الحديقات تاع الولاد ما كانش. إيه. هذه مشكلة موجودة. شكون اللي يديروا هذا كاع خويا انا درست في القاهرة ودرست في l'Angleterre وحتى الانجليز واطلاين. إيه. ما شفتش انا بلاد، شفت انا parce que كما قال القاوري إيه. la tête vide sans cerveau. آه. ما معناتها قال لك الراس عامل الراس ما عندوش المخ. ايه. احنا نتولوا، انا كون جيت شخصيا انا درست. واش رايك في مدينة عين وسارة؟ انا درست القاهرة اخ 11 سنة، لحقت حتى المستوى الدكتورة العالمية الطبي النفسي. ايه. ونقول يا اخ اني شخصيا قوي في العلم. إيه. ونقول ابو الثاني يعرفني وجماعه يعرفوني من زمان. احكي لي على الوضع، راه عجبك أحكي لك. الوضع؟ انا هكذا؟ لحقت l'âge 18 19 كنت نلعب جميل enfin لعبنا لافا، لعبنا مع الانجليز، لعبنا مع كنيسرة، مع بلجيكا. من بعد يا كي لحقت انا لعبنا في اوروبا ابو سنة، من بعد لحقت، اسمعني، لحقت 62 60 سنة، قال لي يا ودي خمل الزوال الحق روح بعيد جايبونا بالقبه. محمد ناظر واش؟ خويا لاباس عليه، راه داير زينات محليه فارح بيه ان شاء الله. محمد انا محمد ناظور، والله يا جماعة نقول لكم القران العظيم. إيه. صاحبي جدا. أنا نسيها. انسان فحشوش. إيه. انسان جيبو خاطيه. لا، بيزوالي. قول له يدير لنا طبسيه تاع طعام. يدير ما شو من طبسي طعام ناظوره. ما يديرش الطعام، يدير لك صح جفنه باللحم والطعام بالحوت ثاني. هذه شيء. ياكل وتدي. عطاك كليت عنده؟ انا كليت عنده وفرحني زهاني. وقسم. وكاين جماعة قسم. راهم يعمروا فيه عليا على اخر ناظور. إيه. صح ناظور ان شاء الله ما يتعمرش ناظور. وقسم. فاطم. وقسم. ناظر زعيم. إيه. راه الحمد لله، نقولوا ربي. ان شاء الله يتزوج. ان شاء الله يتزوج. ويجيب له cadeau. ويجيب له زين ثاني تاع شيكولا وحليب وحلوى ويدير له cadeau، يدير له. انا ندير له cadeau، انا زميلي ما يطمعش فيا بال cadeau، هو يعطيني الكادوات ما وقسم صح. ولا قسوم عميرة. بالعيرش. انا ما نعرفوش ما قسوم خلاص. ما تعرفوش تاع رحمن شرقاء. قسوم لا باس به. ها. وشكرا. ولا اللي خير محمد ولا قسوم؟ ناظور يدير طعام بالحلال. حكينا على الثقافة والحب. لا ثقافة الحب، ها خلاص ها خلينا. ثقافة الحب إيه. حاج. وين مات الحب؟ وين هم الديناصورات؟ احكي لنا عن الديناصورات. اولا السلام عليكم. ايه الديناصورات. وشرف لكم اخير. ايه. انسان فنان وشاعر جميل جدا مشهور الحسام. يقول العلماء هذا والشعر هذا والفن هذا، يقول سيدنا عاش فيقول كيف يقول معناتها كيف يقول كيف يهضروا يقول لك العلم هذا والفلك والثقف خرج من لبنان، والحب خرج من لبنان وزهم مصر. كانت مصر زمان، يقولوا زمان، المصريين يقول لك زمان يمدخل ألوه من مصر يمخرج ألوه من مصر. حيا حيا. كان وقت كان جميل، ما كناش معاك كم يا ناس، يا ناس أبطنوا شوية من النوم. ولكن يقول الحب خرج من لبنان ودهم مصر، جاب فيها إيه؟ واحد ملوخية، واحد بطاطيس، واحد كنفرعين، واحد رنجيلة، واحد أفلاق. تفادى الحب والعلم والفلك والثقف. جاء هنا للجزائر قاع أمراض خطيرة جدا. يبكي عليه. واحدة تبكي عليه، واحد يبكي عليها، واحد محلب، واحد كوب هاوس. ومات الحب هنا في المغرب العربي. والسلام وألف سلام. والله. هذه. أيوه. هيا احكي لنا عن لا نحكي الأول. احكي على محمد. والو.